السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا في الفيديو غادي نشارك معكم حلوى السبوله، وهي معسله من المعسلات. بما ان شهر رمضان مقبل على الابواب ان شاء الله، فان شاء قلت الله نشارك معكم هذه المعسله، وغادي نعسلها في العسل اللي كنت نزلت معكم ديجا في الفيديو اللي قبل منها. فانا هنا خدمتها بالحجم الكبير والحجم الصغير باش نتوما تختاروا اللي بغيتو. فبقاو معايا ندوزو المقادير وطريقه تحضير هذه المعسله ديال السبوله. المقادير اللي غنحتاج لهاد المعسله، غادي نحتاج ليها 4 كيسان ديال الدقيق الفورس وفانيلا. عندي هنايا ربع معلقه صغيره ديال خميره الحلوى، رشه ملح، راس معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، معلقه كبيره ديال الخل، بيضه كامله. عندي هنايا نص كاس ديال الجنجلان حمرته واحد شويه بعد ما نقيته وطحنته مزيان مزيان. هنا عندي ربع كاس ديال المزهر. هنا عندي نص كاس ديال الزبده، انا خليتها غير بدرجه حراره المطبخ، سخنتها غير شويه وصافي، ودرت معها واحد 2 معالق ديال الزيت نباتيه. وغناخذ هنا شويه من المسكه حره بعد ما كنطحنها انا مع شويه ديال السكر. صافي غادي نجيب القصريه او الاناء ديالنا اللي غادي نعجن فيه. غناخذ الطحين، غادي ندير واحد الحفيره في الوسط وغنضيف ليه النواشف. اولا ديك رشه الملح، غندير داك نص كاس ديال الجنجلان كيف ما تيبان لكم مطحون مزيان مزيان، ربع معلقه ديال خميره الحلوى. وغادي نحاول نبسس هاد النواشف بديك نص كاس ديال الزبده اللي مع 2 معالق ديال الزيت النباتيه. غنبسس هاد الخليط مزيان مزيان تيترمل ليا، تقريبا راه نفس العجينه ديال الشباكيه. ضفت حتى ديك الساشي ديال الفاني صافي باش غيبقاو ليا غير السوائل باش غادي نجمع. هاد الكاس راه هو داك ربع كاس ديال المزهر، ضفت ليه داك راس معلقه ديال الخميره الفوريه، بغيتها باش تذوب ليا فيه شويه على ما بسست هاد الطحين ديالي. صافي كنبقاو نبسو حتى كتشرب لينا داك الطحين ديالنا، كنحسو به كامل تشرب ديك الزبده كيولي مرمل. صافي وغادي نبداو نعجنو بالبيض والبيضه كامله وداك المزهر، وعاد نجمعوه بالماء، غنخليو الماء هو الاخر. صافي هنا غناخذ البيضه كما قلت لكم، انا درت البيضه كامله. بغيتو ديروا غير الاصفر ديروا الاصفر باش تفادوا ملي تكونوا تقليو ما يدارش لكم واحد الكشكوشه في الزيت. صافي هنايا درت ديك معلقه كبيره ديال الخل حتى هي، وها الخميره حركتها مع المزهر اللي درتها دابت فيه، وغادي نعجن. هنا غادي نحط حدايا غير واحد الكاس معامر ديال الماء لانني ما غنحتاجوش كامل. صافي وغادي نبدا نعجن. هنايا انا غادي نعجنها مزيان وبشويه بشويه غنبدا نضيف الماء، ما غاديش نضيفو في مره باش تجيني نحصل على القوام اللي بغيت. العجينه خاصها تكون شويه قاصحه، ماشي قاصحه بزاف، ولكن المهم ما خاصهاش تكون رطبه باش تساعدنا من يكونوا نورقوا فيها. صافي هنا كما كتشوفوا كنضيف غير رشات خفاف ديال الماء حتى نحس بالعجينه تجمعات ليا، غير تجمع ليا في هاد الاناء في هاد القصريه، وغنحطها فوق سطح العمل فوق من الرخامه باش ندلكها شويه مزيان. صافي هنايا ها هو الطحين ديالنا كامل جمعات العجينه وتماسكت مع بعضياتها، زدتها واحد الرشيشه. صافي هنا باركه عليها، غادي نحطها وغادي ندلكها مزيان مزيان وصافي وغنخليوها ترتاح. راه قلت لكم كيف ما بحال العجينه ديال الشباكيه، ما كاينش شي فرق بيناتهم. اللي كتعجن الشباكيه راه غتلقى ما كاينش شي اختلاف. صافي هنايا غنحيد انا صافي هاد القصيريه وغادي نحطها فوق الرخامه باش نتحكم فيها مزيان في الدليك. ها هي العجينه ديالي، غادي نعطيها واحد الكاس مزيان حتى كنحس بها، غندلكها شويه مزيان حتى كنحس بها تماسكات ولات لينه في اليد ديالي. صافي وغنجيب واحد الكيس بلاستيكي وغادي نديرها فيه ترتاح تقريبا واحد ربع ساعه، ونرجع نشكلها قريصات، حيت هاد العجينه راه ضروري خاصنا نشكلوها بحال شكل العجين المورق كيف ما كنديروا للشباكيه. وهنا هو القوام ديالها عن قرب كيف ما كيبان لكم، كتجي العجينه ملسه وليس ومتماسكه مع بعضياتها. نخليها كيف ما قلت لكم ربع ساعه وها انا معاكم. صافي بعد ما ارتاحت العجينه ديالي انا قسمتها حيت ما عنديش كتير بزاف، غير 4 كيسان تقريبا نص كيلو، قسمت على 3 ديال الكريسات باستعانه بالنشا اولا الطحين. انايا درت نشا، نتوما لكم الاختيار. غادي نحاول كل قرصه غادي نحسرها بالطول ديالها ونطويها على 4. المهم الفيديو راه ويا انا كنشرح، والفيديو حتى هو راه واضح كيف ما كيبان لكم. بعد ما سرحتها كنجيب طرف الوسط والطرف الثاني حتى هو الوسط، صافي وكنطوي على 4
وكنجيب القرصه الثانيه حتى هي كنديرها بنفس الطريقه، كنخدمها كنسرح بالنشا بالطول العرض شويه، ولكن كنحاول نعطيها الطول صافي، ونطويها حتى هي على 4. والقرصه الثالثه حتى هي نفس الطريقه غادي نخدم معكم بها، حتى هي نسرحها على الطول ديالها ونطويها على 4 صافي. هنا بعد ما غادي نكمل القرصات ديالي بثلاثه بهم، غنخليهم يرتاحوا واحد شويه ونرجع للقرصه الاولى عاوتاني ونعاود لها التوريق. هنا غادي بحال غنورق هاد القريصات على 2 ديال المرات. المره الاولى طويتهم على 4، والمره الثانيه بعد ملي غنسرحهم غادي نطويهم غير على 3. كنظن الشرح ديالي واضح بلا ما نبقى نعاود نكرر في الهضره صافي. هنايا انا بديت بالكرسه الاولى اللي كانت سرحت، هنا غادي نطوي غير على 3. صافي هنا بعد ما كملنا التوراق ديال العجينه ديالنا غادي نبداو نشكلوا في السبوله ديالنا. هنا غنورقوا كل قرصه مزيان مزيان حتى يبان لنا حتى السطح العامل. حاولوا ترقوا الورقه. غنحتاجوا غير الجراره باش غادي هذا، وهذا ورق يكون نقي، شي ورقه ديال الدفتر. شنو انا هذه خديت فيها 8 على 3، هذه هي اللي غتجي السبوله ديالها كبيره. انا قلت لكم غنديرها بجوج قياسات وانتم تختاروا اللي بغيتوا صافي، ولكن حاولوا تكون الورقه ترقوا مزيان مزيان العجينه صافي. كنسرحوها بالطول ديالها وكنديروا لها شرائط بالجراره تقريبا تيعطيونا واحد 12 ولا 13. المهم حاولوا يكونوا الشرائط ما يكونوش ما بيناتهم العرض بزاف. كيف ما كتشوفوا ملي كنجمع الجوانب كتكون هنايا حدايا الماء، ولكن ماشي تسمعوا الماء ديروا بزاف، كنديروا صبعنا غير شويه باش نحاول نلصق دوك القنات ديال العجينه. كنطوي المره الاولى على 2 وكنعاود نطويها المره الثانيه صافي، وكنجي الجوانب وكنجمعهم. كندير صبعيره في شويه الماء ماشي بزاف باش كيلصقوا، وكنحلها من الوسط صافي. وكندخل جهه بحال كندخلها بالمقلوب ونلوي، كتعطيني الشكل ديال السبوله. هذه هي السبوله الكبيره كيجيو فيها بزاف ديال التوراق. انا غادي نعاود معكم. كنسرح الورقه ديالي دائما كنبداو بالاولى اللي شويه كتكون طلقات. شوفوا راه سطح العمل الرخامه كتبان لكم. كنحاول نحيدوا غير الجوانب، ما نضيعوش العجينه، غير الجوانب، وكنحطوا داك الكرتونه وكنعبروا بها صافي، وكنحطوهم على جنب وكنبداو نشكلوا. المهم انا غنعاود معكم المره الثانيه غير باش تفهموا اكثر. كنبقاو نشرط بحال غنقطعوا الشباكيه، نبقاو نشرطوا بالجراره وماشي نخليو ماشي نهبطوا معاها حتى لتحت. هنا كنفكوهم واخا هما راه فاكين مفكوك، كيما كنرشوا النشا مره غير كنفكوهم وكنعاودوا نحطوها. كندير الماء في القناه ديال العجينه الجوانب، اي صبعي كنفزقو ندوروا على الجوانب والقناه. كنطوي كنلصق بيدي، كنحاول نلصق هذوك القناه وكنعاود طيه اخرى. تقريبا راه الشرح واضح. وكنحاول حتى الجناب حتى هما نورك عليهم باش تلصق لي العجين باش يلصقوا صافي. وكنطوي هاد الجهه من هكايا وكنطوي ثاني الجهه الاخرى نلصقها، كنهزها بحال نفكها بحال هكايا. هما راه محلولين ديجا، محلولين. الا كنتو كتورقوا بالطحين او النشا راه كيجيو محلولين. كنفرقها من الوسط وكندخل جهه بالعكس ديالها باش كتعطيني هذا الشكل ديال السبوله.
وهنا غندوز معكم الشكل الثاني اللي هو السبوله بشكل صغير. غادي نورق العجينه، نفس العجينه غادي نورقها حتى هي مزيان حتى تبان منها سطح العمل. نحيد دوك الجوانب. هنا خديت كارطون فيها غير تقريبا 8×3. صافي غادي نعبر بها ونقطع بالطول وبالعرض ديال هاد الكرتونه هادي. كما كتشوفوا غادي يخرجوا لنا واحد المستطيلات صغار بزاف، وانتم كاع تقدروا تديروا غير 6 مثلا على 2 الا بغيتوهم يجيو صغيورين. المهم ها نتوما كيف كيبان لكم الحجم ديالهم. هنا غنستفهم وكل وحده غادي نحلها بالجراره من الوسط، وبعد ما غادي نحل كل وحده من الجراره ها هي كيف ما كتشوفوا. غادي نحاول 3 الاشرطه اللي نستفهم فوق بعضياتهم، 3 من هادو اللي قطعت نستفهم فوق بعضياتهم ونحلهم من الوسط صافي ونقلب. ساهله هاد الطريقه حتى هي، سهل من تقريبا السبوله بالشكل الكبير. ها هي كتعطي هاد الشكل ديال سبوله صغيره. انا نعاود معكم. انا ما سرعتش الفيديو في الاول باش تفهموا اكثر. انا بعد ما كنسرحها كنحيد الجوانب بالجراره وكنقطع بداك الكارطون اللي عبرت. درت فيه قلت لكم انا 3 في العرض على 7 حتى 8 ما كاملاش في الطول. صافي كنعبر بها صافي في الاول صافي وكنكمل تقطع غير بلا عبار. كتولي ديك الساعه كتمشي مع الخط اللي عبرتي. صافي كلهم كنحلهم من الوسط هذوك المستطيلات وكنستفهم قدامي، وغادي نبدا كل 3 نحطهم فوق بعضياتهم. حتى هي راه الخدمه ديالها سهله وسريعه. كنستف 3 كنحلهم من الفتحه وكندخل بالمقلوب وكنحط، كتعطيني شكل سبوله. وهنا بعد ما كملت التشكيل ديال السبوله الصغيره، ها هو الشكل النهائي ديالها كيفاش كتجي رائعه. اسمحوا لي ما صورتش لكم الشكل ديال السبوله ملي كنت خدمتها كبيره، ولكن غتشوفوها ملي غادي نقليها وتوجد. صافي كندوزو للقليان. هنا انا خديت غير كاسرول درت فيها الزيت باش تبقى لي مجموعه، حيت ما عنديش كميه كبيره، راه غير 4 الكيسان. خرج واحد الكميه قليله قلنا والزيت غاليه اللهم نديرو كاسرونه ويبقى لينا الزيت مجموع وفي نفس الوقت ما نضيعوش. صافي القليان عادي بحال اللي كنقليو الشباكيه، كنرميو الحبات بعد ما كتسخن الزيت كيولي واحد اللون ذهب. صافي والعسل حدايا، هذاك العسل راه هو اللي صايبت في الفيديو اللي قبل من هذا. صدقوني راه جا رائع جات هاد السبوله متشربه من الداخل. ملي كتعضي العضه بحال وهو داخل فيها العسل. صافي كنرمي اللي طابو كنديرهم في العسل وكنرمي الرميه الاخرى، ونفس الطريقه غنبقى مستمره في هذا القالي وانا كندير في العسل. ملي كيطيبوا الاخرين كنحيد الاخرين نسقطرهم من العسل وغدا حتى كنكمل. وها السبوله ديالي كامله الصغيره والكبيره في القليان. وها الشكل النهائي ديال السبوله ديالنا بعد ما وجدات. هذه هي السبوله الكبيره كيجيو فيها بزاف ديال الشرائط لان التوراق ديالها كبير لانني كبرتها. انا حاولت نزينها درتها في كويغطات عطا واحد الشكل تا هو زوين. وهنايا السبوله اللي درتها صغيره اللي قطعتها بالورق الصغير عبر قياس صغير وكنديروا 3 طبقات عاد كنحلوهم ونطويو حتى هي كتعطي منظر زوين. اما المذاق فما نقولش لكم وكانكم كتاكلوا في الشباكيه. صافي زينتها بشويه ديال الجنجلان وكتقدموها كيف ما بغيتو نتومايا. هذه انا شاركتها معكم. بالنسبه لي ما كتعرفش تشبك الشباكيه وكتجيها صعيبه التشباك، دير هذه المعسله راه ما كاينش شي فرق الا في الشكل. نفس المذاق، فيها الزبده فيها الزنجلان فيها شويه المزهر، ما داش غير النافع وحبه حلاوه وراه كتجي رائعه وهشيشه بزاف. المهم كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي وتعجبكم الوصفه وتجربوها وتردوا عليا الخبار. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم الى وصفه جديده وفيديو جديد ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. بسلام عليكم والى اللقاء.